مرحبا متابعينا. وهذا اليوم طلع الفرخ الثاني، شوفوا عندني خوات عش واحد. الفرخ الثاني واحد جوا اكبر من عندي، نريد نحلق اليوم ان شاء الله. تشوفون الفيديو، عملية تحليق الأفراخ الزاجل. خليكم ويانا وراح ينزل لكم فيديو تحليق تركيب الحلقات ورا هذا الفيديو. خليك تصير احسن متسابق بالزاجل، بس خليك وياي واشترك.